شوفوا البنات، حطوا هذه بالنسبة للناس اللي كيعجبهم سكسو، صراحة زوينة كتحمق. هانتوما كتشوفوا البنات، جابوا la semoule، يعني السميده الرقيقة ديال المسمنه البنات، كتجي واعرة الصراحه. خديت منها حتى انايا رمضان، دايرة 2,19 euros، يعني راها promotion. جابوا هاد مزهر هذا، شوفوا la marque ديال ساميه، وداير 1,59 euro. وجابوا la vanille، بالنسبة للناس اللي كتعجبهم هاد la vanille، دايرة 1,49 euro. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم في قناة ام امين. اليوم فيديو جديد في القناه، جبتكم معايا l'Aldi البنات، حطوا des promotions. شوفوا هنايا البنات، القهوة حطوها جوج باكيات و 13,99 euros، صراحة زوينه. وهذه راه la marque، راكم كتعرفوا غالية شويه. ايوا حطوا هاد les fruits هادو بالنسبة للناس اللي كيديروا les gâteaux، دايرين 2,29 euros. المهم البنات، انا تنصور لكم اليوم حنايا le 15 مارس البنات، mercredi 15 مارس. هنايا حطوا du chocolat 2,39 euros. هنايا البنات حطوا سكسو، بالنسبة اللي كيعجبهم هاد السكسو هذا اللي كيكون déjà طايب، يعني غير كتفوروه تفويره وحده، 2,29 euros. حطوا هاد ورق العنب معمرين، بالنسبة للناس اللي كيعجبوهم، déjà موجودين ودايرين 4,99 euros. هنايا حطوا اللوز البنات، اللوز écrasé 3 euros، 3 euros لهذيك الباكيه كامله. يعني حطوا بعض les confitures هنايا، بعض الطحين، بعض الحاجات شوية en promotion. هذا كما كتشوفوا داروا ليه 2,50 euros، نسيت ليا سميتو الصراحه. هذا الحمص المنقوع البنات ديال الحريره، déjà موجود. هنايا البنات حطوا اللوز داير 4,39 euros 500 غرام البنات، بالنسبة للناس اللي باقي خاصهم اللوز، راه هنايا في Aldi، يعني غادي يكون كاع هاد السيمانة هادي، حيت غير البارح اللي حطوا هاد ال promotion هذا. هنايا les dattes البنات، les dattes ما بيهمش زوينين، 3,59 euros. هنايا الشريحة 2,19 euros، فيها 250 غرام. ايوا المهم هنا وريتكم les galettes، بالنسبة للناس intéressés، هما ما حطوهمش en promotion، 3,25 euros. البنات بغيت نهضر لكم على la semoule، صراحة زوينه، حتى انا خديت منها. راها la semoule زوينة البنات ديال la marque، وكتجي زوين مع المسمن، 2,19 euros البنات الوحدة كيلو. حطوا هاد مزهر بالنسبة للناس اللي باقي ما خداوش، 1,59 euro القرعه، راهم promotion البنات، وزوين حيت راه فيه لتر. هاد ال vanille هذا حتى هو حطوهم promotion 1,49 euros، بالنسبة للناس اللي كيعجبهم، اسمحوا لي، اللي كيعجبهم ال vanille السائل. المهم البنات، انا وريتكم كلشي عن قرب. ما تنساوش ليا البنات les likes ديالكم، ما تنساونيش من ال partage، وشكرا بزاف على المتابعة ديالكم. ما تنساوش راني غنخلي لكم ديما الصفحة ديالي ديال الانستغرام وديال الفيسبوك لتحت في صندوق الوصف. المهم انا وريتكم كلشي الجديد ديال Aldi. المهم راه هادشي تحط غير البارح قلت لكم. هنايا حطوا الزيت، كتبوا l'huile d'olive. المهم كتبان ليا شوية بحال الا صفرا، mais راه كتبوا l'huile d'olive البنات، دايرة 3,99 euros. هاد العدس هذا حتى هو حطوه، mais ما لقيتش الثمن ديالو الصراحه، كنشوف الثمن ديالو ما بانش ليا. هنا البنات حطوا هاد les raisins هذا، حتى هما خديتهم صراحة زوينين، دايرين 1,79 euro، بالنسبة للناس اللي intéressés، صراحة راه زوينين بزاف. شفتوهم البنات في الكحل، وراه فيه 500 غرام، وراهم en promotion. صافي البنات، هنايا ديتكم عند les fruits. شوفوا حطوا هاد la mangue هادي دايرة 99 centimes la pièce البنات. المهم راه promotion بالنسبة للناس اللي بغاوها، صراحة زوينة. الرمانه البنات داير، انا وريت عليكم مزيان، المهم راه زوينين 1 euro البنات. اسمحوا لي، الرمانه البنات داير 1 euro، mais ما زوين الصراحه، انا جبتو حتى للدار ودقتو ما. ما جمعتش. هذا داير 2,29 € بالنسبة للي كيعجبهم هذا ال vanille، هذا ديال اللي كيكون زعما فيه الريحة ديالو مجهده، راه دايرين en promotion، حتى هو داير 2,29 €. المهم البنات، حطوا هاد la matière ديال les casseroles هادي، اللي déjà مجربهم يقول لنا واش زوينين ولا لا، واش كيبقاو بهاد la qualité ولا تتحيد ليهم هذيك الصباغه، ما عرفتش. المهم هادي دايرة 19، هادي اللي في يدي دايرة 19 اورو 99. هاد les boîtes هادو دايرين 9 اورو 99. le mixeur ديال العصير داير 29 اورو 99. هاد la cocotte دايرة 34 اورو 99. هاد سميتها la couscoussière دايرة 22,99 € البنات. المهم كتبوا راها inox، كتبوا زعما inox، mais ما حليتهاش نشوفها لداخل واش ثقيلة ولا ما ثقيلاش، ما عرفتش. المهم كتبان زوينه، صافي البنات. المهم نتوما كتشوفوا الاثمنه، وهاد هادو راه على حساب les tailles، حيت فيهم بزاف وحطوا على حساب les tailles ديالهم. المهم la matière ديالهم نتوما كتشوفوا كتبان زوينه، ما كتلصقش وكلشي، mais كما قلت لكم واش تيبقاو هكايا ما عرفتش الصراحه، ولا تيتحيد ليهم ال couleur ديالهم. المهم تيبانوا زوينين. حطوا هذا باش تعلقوا فيه sopalin ديالكم في la cuisine، داير 16 اورو 99. صافي البنات، هانتوما كتشوفوا حطوا حتى هنايا هاد les articles هادو en promotion. المهم هانتوما كتشوفوا الثمن. بغيت نوريكم واحد الحاجه، الصراحة عجبتني، dentifrice البنات، اول ديال 4 dentifrice وغير ب2 اورو البنات، 2,09 €، اول ديال 4، صراحة زوين. ايوا المهم جبتكم تشوفوا هنايا، حيت دابا قرب ليهم les lapins ديالهم. حطوا les lapins والثمن هانتوما كتشوفوا، ديال 4 اورو 99، ديال 6 اورو 99 بالنسبة للدراري يعني. وحطوا فيهم les décors هكايا. هذا داير 8 اورو شي حاجه هدايا. هذا الصغيور داير 1,99 €، صغير. المهم عندنا الباكيات دايرين 3,69 €، يعني عندهم الاشكال، عندهم بزاف. يعني البنات كلشي هادشي اللي وريتكم دابا اليوم راه تحط غير البارح، يعني حطوا الانواع ديال الشوكولا، الانواع. هنا يحطوا هاد ال chocolat poudre 3,43 €. هانتوما كتشوفوا هنا الشوكولا، les lapins 2,15 €، 4,59 €. هنايا حطوا بعض les cadeaux هكايا للدراري، يعني كلشي هادشي للدراري. صافي البنات، هنا الفيديو ديالنا غادي يكون سالا. كنتمنى يعجبكم، كنتمنى تخليو ليا like، commentaire. المهم اللي عنده شي اسئلة ما تنسوش نخلي لكم كما قلت لكم الانستغرام والصفحة ديالي ديال الفيسبوك. يلا شكرا بزاف، مرة اخرى ان شاء الله، الله يعاونكم.